السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبافضل حال. النهارده بقى هنخلي الوراك لعمايل الحمام الكداب بطريقه سهله خالص وبسيطه، وان شاء الله اهم حاجه ان انتي تختاري الورك معايا يكون كبير، وفي كمان جلده سليمه. اهم حاجه الجلده ما تكونش مقطعه، والورك يكون كبير شويه عشان خاطر تعرفي تخليه ويعرف يعني يبقى حجم الحمامه كويسه قوي. بتجيبي معاكي الورك كده، تمام. واهم حاجه يكون السكينه حاميه معايا، ما تكونش تلمع. اهم حاجه تشيلي العظمه الكبيره دي، سهله خالص ان هي تتشال. شايفين؟ ماسكاها بالراحه خالص، انت كمان بالراحه خالص ومش بسرعه عشان ما تتعوريش. بتقطعي العظمايه دي لما تكون السكينه حاميه معاكي، بتتقطع بكل سهوله زي ما انتم شايفين كده. شايفين؟ اهي كده اتقطعت معايا بكل سهوله. هنجي بقى للعظمه التانية دي، بتفتحي فتحة صغيرة خالص بالطريقة دي، وتروحي شايلة فاصلة القرقوشة اللي فوق دي عن اللحم. بت- بعد كده هتنزلي اللحم كده بالراحة خالص بالسكينة. شايفين؟ دي سهلة برضو، تمام. اصعب عضمية هي بتاعة الدبوس، هنوريكم ازاي تعملوها دلوقتي. شايفين؟ كسرتها وطلعتها. هنا بقى بتحاولي على قد ما تقدري ان انت تخلي الدبوس سليم معاك عشان خاطر الحشوة. بتحاولي تقوريها بالسكينه، السكينه تكون صغيره معاكي مش كبيره عشان تعرفي تعملي كده، عشان تفصلي القرقوش عن اللحم. وبيبقى فيه زي خطوط كده بيضه ماسكه في اللحم، برضو بتحاولي تفصليها بالراحه خالص على مهلك. تمام. اهو هنفصلها بالراحه خالص. شايفين؟ اول ما القرقوشه دي بتتفصل خلاص كل حاجه بعد كده سهله. اهم حاجه تكوني جاهزه سكينه صغيره حاميه، وتكوني مجهزه كمان سكينه كبيره او يعني كبيره كده، عشان هنشوف هنعمل بيها ايه دلوقتي. هنكسر ازاي، لان السكينه الصغيره مش هتكسر معاكي العظمه. تمام. تمام اهو كده فصلت القرقوشه، وبعد كده برضو بفصل اللحم بكل سهوله بالطريقه دي. نفس الحكايه اللي انا فصلت فيها العظميه من فوق. طبعا الفيديو موضح نفسه. بس كده. هنا بقى بظهر السكينه الكبيره اللي قلت لكم عليها دي، زي ساطور كده كبير، كسرت بيه العضمايه بظهر الساطور، رحت كسرت العضمايه بالطريقه دي. شايفين؟ لو في حته خشنه كده في العضمايه برضو بتكسريها كده بسهوله خالص. كده الدبوس معايا او قصدي الدبوس معايا جاهز، وكمان الورك ده كده جاهز للحشوه. بتغسليه كويس قوي، وبعد كده بتحفظيه اما في الفريزر ساعه لما تحشيه، اما بتحشيه على طول براحتك. تمام. هنحشي واحد تاني مع بعض، نشوف. اهو هنشيل اهم حاجة العضمية بالطريقة دي. شايفين؟ العظمة دي والعظمة اللي فوق دي سهلين، لكن هي عظمة الدبوس دي خلي بالك كويس قوي، عشان الدبوس بتاعك لو اتقطع هو هيتعمل وهيتحشي، بس هيغلبك انت في الحشو والتقفيل. بتفتحي فتحة صغيرة جدا جدا في العظمة دي، وبتحاولي تفصلي القرقوشة اللي فوق دي سهلة، وتفصلي اللحم بالراحة خالص عن العظمة. وبعد كده بتكسري العظمة دي، او بتفصلي القرقوشة وتكسريها. شايفين كده؟ كده يعتبر ان انا ايه، خلصت. تعملي بقى الكمية كلها بتاعتك بالطريقة دي، يا اما بقى بتغسليها، اهم حاجة تغسليها. وعايزة تتبليها وتشيليها في الفريزر وقت الحشو تطلعيها براحتك، حابة تحشيها على طول برضه براحتك. فيديو تاني ان شاء الله هوريكم طريقة الحشو والتقفيل كمان، وازاي بنسويها مع بعض. حلوة جدا. هنا بفصل بقى القرقوشة بالراحة خالص، هي دي اصعب حتة عشان خاطر يطلع معاكي الدبوس اللي هو سليم. مش هتعرفي تخليها في البيت عادي خالص. وقت لما تكوني بتشتري الفراخ من الراجل قوليله انا عايزه الوراك مخليه، او وراك الحمام الكداب بيخليها لك بالطريقه دي. قولوا له عايزه الدبوس بتاعي سليم، بيخليهولك زي كده. تمام. العظمه بنجيب السكينه كبيره، ظهر السكينه كده، وتروحي ايه خبطه خبطتين كده، بتتكسر بكل سهوله. بس كده اهي. شايفين كده الورك بتاعي جاهز؟ شايفين شكله ازاي؟ بس يبقى بتخلصي الكمية بتاعتك بنفس الطريقة دي، وهو شكله. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدوسوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة.